راني نسوق في اخنز l'auto في العالم. كانت مقاريه برا وشتو الغبرة اللي كانت. واليوم عندي عرس، راني ميتة بالفرحه. Donc خرجت هكا شعري مشماخ، نروح ندير maquillage، après نوريكم واش راح نلبس. Surtout حبايبي تحبوا تشوفوا لبستي تاع العرس. Voilà, donc استناوني.